السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم وصفه للوجه، وصفه سهلة وبسيطة، مكونات كاينين في كل بيت. كيف ما كتشوفوا معايا جوج مكونات، هاد المكونات معروفين لترطيب الوجه والتصبغات، النمش، وتصفية الوجه، كيصفي الوجه. غادي نبدا نضيف معكم الوصفة. غادي ناخذ صفار بيضة، غادي نحيد بياض البيض وغادي ناخذ صفار البيضة. المكون الثاني هو النشا. غادي ناخذ، عندي المعلقة انا صغيرة بزاف، غادي ناخذ 3 المعالق صغارين. نتوما تقدروا تضيفوا معلقه صغيرة هكا عامرة وصافي. جوج مكونات رائعين كنتمنى تجربوهم. التصبغات هكا الحبوب رقيق وكيصلح حتى كيرطب الوجه، كنتمنى تجربوهم. المهم غادي نخلطهم باش ينسجموا مع بعضياتهم، ومن بعد غادي نضيفهم على وجهي. ومن الاحسن فاش ديروا الماسك ما تهضروش، حيت كيزير الوجه مع فيه النشا، كيتزير الوجه. احسن ما تهضروش حتى تغسلوا وجهكم، تخلوه مده 10 دقائق، تديروا طبقه رقيقه. المهم ديروا طبقه رقيقه ولا غليظة، انا كندير طبقه هكا رقيقه باش كينشف. اما لا درتو طبقه غليظة بزاف ما كينشفش وما كيجبدش الوجه. المهم غندوز معكم الوصفة الثانية ديال اليدين. خديت قهوة عادية ديال اللي كديروا في العصاره اللي كطيبوا بها القهوة. تاخذ 2 معالق، غادي نضيف عليهم الحامض، قدر معلقه كبيرة د الحامض. وغادي نزيد عليهم معلقه صغيرة عامرة ديال النشا. غادي نخلطهم مع بعضياتهم مزيان، كيوليو على هاد الطريقة. كتعصروا الحامض باش كيجي الخليط خاسر شوية، ما كيجيش ناشف. صافي وغتضيفها على يديك. انا راه ساندي كاع قمشاتني من يديا، كنكون لعب معاها كتقمشني، ماشي مشكل. المهم غادي نضيفها على يديا ونرجع لكم. غادي نحك يدي مزيان، راكم عارفين دابا البرد ومع الماعن وغسيل الماعن خاص ضروري شي حاجة. من بعد ديري هاد gommage، ديري شي كريم ترطبي به، اي كريم نيفيا او فازلين. غادي ندير يدي بجوج ومن بعد نرجع معكم. كنتمنى اللي يعجبو الفيديو ما ينساش يخلي ليا تعليق زوين ولايك، وشكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي، شكرا بزاف. هاد الماسك فاش كتزيدي عليه النشا كيعطي المفعول ديالو، كتحسي بواحد الرطوبة في يديك. وحتى القهوة معروفة. صافي انا دابا درت يديا بجوج، حكيتهم مزيان، كتحكوهم. من بعد صافي كيبدا ينشف، باش كتبقاي تحكي يديك كيبقى ينشف الماسك في يديك صافي، وكتمشي تغسليه. من بعد فاش كتغسليه كتنشفي يديك وكديري شي كريم. انا هاد الماسك ديال الوجه فاش درتهم، فاش صيفط لكم الفيديو درتهم حتى الليل، كنسجل لكم دابا الفيديو في الليل. من بعد فاش درت هاد ال gommage درت صافي، كيكون ديك الساعة غادي تمشي تنعسي، كديري كريم في يديك، نيفيا او فازلين او اي كريم عندك كديريه صافي، كيرجعوا اليدين رطبين. كنتمنى يعجبكم la vidéo، شكرا.